السلام البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم الطنجيه ديال الدجاج في الكوكوط. عندي هنايا كمية ديال الدجاج، عندي هنايا معلقه السمن صغيرة، عندي هنايا طريف ديال الحامض مصير واللب ديال الحامض مصير، عندي هنايا كركوبه ديال الثوم، عندي هنايا زعفران شعره، عندي هنايا تقريبا نصف كاس ديال زيت الزيتون، والتوابل عندي هنايا القزبر حبوب معلقه صغيرة، معلقه صغيرة ديال الكمون، ومعلقة صغيرة ديال الملحة، عفوا نصف ملعقة من الملح. نديرو هنايا التوابل وغادي نزيدو الثومه، نزيدو السمن الحامض، ونزيدو زعفران شعره. ما ديروش نهائيا البنات الماء، غير هذاك الكويز ديال زعفران شعره والزيت صافي. وغادي نسدو لمدة 15 دقيقة. البنات ها هي الطنجيه ديال التطاب ديال الدجاج، راه كتجي معلكه وكيجي الدجاج فتي طايب زبدة. كنتمنىكم ان شاء الله تجربوها، راه كتجي زوينة بزاف وسهلة. راه فقتها بشوية ديال الفريت. بالصحة والراحة. يلا بسلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.